أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا हमज़ा को ज़बर पेश देंगे. अब मिलाएंगे. إذ تبرأ الذين اتبعوا إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. अब इधर ज़ेर देंगे. इत्तबअू من الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب. را موٹی پڑھو. ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.